تحت شعار لا للاحتكار. ان شاء الله بحول الله اليوم نشوهوا هذا الموضوع هذا. خوتي خواتاتي، نبقاو في الشرح، ما نطولش عليكم بزاف. غادي تلقاو الرابط ديال هذا ال site هذا، غادي تلقاوه في ال description link ولا في اول commentaire غادي تلقاو سميتو، ولا تهبطوا للخانه ديال الوصف غتلقاو ال site. كليكيو عليه، الله يحفظكم، كليكيو عليه باش تخرج لكم الصفحة اللي غادي نقدم لكم دابا ونوريكم كيفاش تدخلوا المعلومات ديالكم. الحاجة المهمه، هذا الشيء راه الناس اللي عندهم قناة على اليوتيوب، حيت هذا ال site هذا شنو هي الخدمة ديالك؟ الخدمة ديالك هي كيف دير مراجعه المنتوجات، دير مراجعه المنتوجات. يصيفطوا لك منتوج لداركم، دير له مراجعه، تتاخذ المنتوج وتعطيهم واحد، تعطوك واحد القيمة ديال الفلوس انت اللي طلبتيها لهم. تطلب لهم من 50 دولار حتى ل 200 دولار، من 500 درهم حتى ل 2000 درهم. كاين حتى المنتوج اللي دير له مراجعه وتربح فيه 2000 شحال 1000 دولار اللي هي مليون سنتيم مغربيه. money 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 money. خوتي خواتاتي، دابا من بعد ما غادي تكليكيو على داك ال site اللي عطيتكم من تحت في ال description link، غادي يخرج لكم في هذه الصفحه. خوتي خواتاتي، من بعد ما تتكليكيو على ال site تيخرج لكم هذا ال site هو ديالو اللي حطيت لكم في ال description link. تتكليكيو على view sponsorship get hired، تيخرجوا لكم هاد اربعة اللعيبات هادو. تتكليكو الا عندكم نتوما فيسبوك فايت 5000 مشترك تتكليكي على فيسبوك، كان عندكم يوتيوب فايت 5000 مشترك تتكليكو على اليوتيوب، عندكم تويتر فايت 5000، هذا تامبلر كان عندكم فيها 5000 follow ولا مشترك كليكيو. حنا بالنسبة لينا حنا عندنا يوتيوب، غنديروا يوتيوب. هنا خوتي تختاروا الايميل ديالكم، بالنسبة تديروا الايميل ديالكم على سبيل المثال ناصر هكذا، تديروا next، تديروا الكود ديالكم، تديروا sign in، sign in بلا تسجلوا معاه. تتخرج لكم هاد النافذة هادي، تتكليكيو على allow مسموح. خوتي خواتاتي، دابا من بعد ما تسجلنا في الموقع تيخرج لك هكا. هذا هو الموقع كما تتشوفوه، الناس اللي تسجلوا في الموقع تيخرج لهم هكا. اول حاجة تتكليكيو، كاين عندنا هنا sponsorship، هي هادو هما المنتوجات اللي بغيتي باش دير لهم انت مراجعه. هنا collaborations، هنا الا بغيتي تتعاون مع شي واحد عنده مشتركين وانت عندك مشتركين، ديروا معاونة، شي يعطي لشي المشتركين باش تكبروا القناة ديالكم. هنا rewards، rewards هما هذوك النقاط اللي تتربح كل درتي منتوج، درتي مراجعه على شي منتوج تتاخذ فلوس، تتاخذ المنتوج وتيزيدوك النقاط هنايا. كاين ميساجات تتواصل مع الشركات. كاين هنا content، هنا من تتصيفط الفيديو، من تدير مراجعه للفيديو ديالك وتتصيفطوا لهذيك الشركة تتلقاه هنايا في هنايا. وهنا download app، هي الا بغيتي تيليشارجي هذا ال app كاينه في الابل، كاينه في الابل Apple Store. على سبيل المثال حنايا غادي نجيو لشي منتوج بغيناه، بغيتو على سبيل المثال منتوجات ها هما، وها هو ال category ديال المنتوجات. بغيتو ديروا ال beauty، fashion، gaming apps، health، fitness، other، pets، tech، اختار اي حاجة بغيتي. على سبيل المثال انا عندي مع les applications، تنكليك على les applications هكا وتيبانوا لك هنايا les applications اللي دير لهم انت مراجعه. على سبيل المثال شي application هنايا، على سبيل المثال هاد ال application هادي دير ليها انت مراجعه، غير هي هادي قال لك indie developer. على سبيل المثال تنديرو ماشي تنديرو send، تنديرو details، تتقرا ال details شنو باغيين منك. قال لك حنا مستعدين نعطيوك 1100 دولار حتى ل 250 دولار. واسمعوا اخوتي مزيان، الناس اللي مخبيين هاد ال site هذا، يمكن لك تاخذ 100 دولار حتى ل 250 دولار في المراجعة ديال هاد l'application هادي. تتقرا، ولكن شوف قرا مزيان حتى تلقى بلا راه طالبين انحاء العالم، حيت كاينين شي وحدين تيطلبوا تيقولوا لك حنا بغينا شي واحد يدير لنا مراجعه ساكن غير في ميريكان ولا ساكن غير في الانجليز ولا ساكن غير في البرازيل. المهم قلب انت على شي واحد اللي شي شركة اللي تتقول لك ماشي مشكل، اي واخا يكون حتى في الصومال يدير لنا مراجعه للمنتوج ديالو. من تتختار المنتوج ديالها، تتختار الشركة اللي بغيتي دير لها مراجعه للمنتوج ديالها، تتكليكي على هاد send proposal. send proposal هي الرسالة التحفيزيه. شنو تتقول لهم هنا في هذه الرسالة التحفيزيه؟ اجوا تشوفوا هنايا، هنا تدير ال fee، ال fee هي شحال بغيتي ديال الفلوس يعطيوك. على سبيل المثال تيقول لك اقل حاجة هي 50 دولار وهو اكثر حاجة هي 250 دولار لهاد الشركة هذه. انت دير لهم كاع 250 دولار كاع، الا بغيتي كاع تشري انت الناموسيه كاع ولا تشري شي روبيني جديد، ها انت دير 250 دولار. كاع الا قبلوك غادي يعطوك 250 دولار، دير لهم مراجعه لهذا ال site، لهاد l'application. كاينين منتوجات، كاينين تليفونات، كاينين les زيات، كاينين les écouteurs، كاينين الكاسكات. كما تنقولوا حنايا، تدير لهم مراجعه، تتاخذ ال casque، تتاخذ الفلوس ودير لهم مراجعه، ها الفلوس عندك وها ال casque عندك ولا المنتوج. المهم هنا رسالة تحفيزيه، انا مستعد اخوتي نعاونكم. انا هذا الفيديو هذا تنديرو غير على قبلكم، والله الا غير على قبلكم. دابا هاد الناس اللي ما عندهمش مع l'anglais بزاف يتواصلوا معايا، يقول لي ناصر صيفط لنا شي رسالة تحفيزيه، غنصيفط لكم رسالة تحفيزيه. شنو تتقول لهم في رسالة تحفيزيه؟ انا كذا، أنا تتقول لهم سميتك، تتقول لهم فين ساكن، تتقول لهم شنو القناة ديالك، شنو هي مختصة باش، اما التكنولوجي ولا ال vlogging ولا ال beauty، الجمال. البنات، حتى البنات خدموا مع راسكم في هذه القناة هذه. الناس اللي تيديروا المكياج، البنات اللي تيديروا المكياج، هذه القناة هذه تعطيكم فلوس وتعطيكم منتوجات ديال المكياج. ديروا لهم مراجعه، تاخذوا الفلوس وتاخذوا المنتوج. تدير لهم، تتقول لهم القناة ديالي مختصة بال vlogging ولا بالمكياج ولا بتكنولوجي ولا بحال قلتي شي حاجه، تدير مراجعه المنتوجات. تتقول لهم بالله هذا القدر ديال المشتركين اللي عندي، انا مستعد ندير لكم ال review لهذا المنتوج هذا، وانا عجبني هذا المنتوج وبغيت ندير له review، وانا مستعد، الناس ديالي غادي يشوفوه وغادي يعجبهم الحال. رسالة تحفيزيه. تدير لهم entrée هنايا، تتجي تتكليكي على هنا، تتقول لهم شحال ديال الفلوس بغيتي. راه تيعطوك في الاول، تيقول لك شحال ديال الفلوس نقدروا نعطيكم، من 100 حتى ل 250. كاينه الشركة اللي تتقول لك نعطيك 1000 دولار حتى ل 2000 دولار. هنا على سبيل المثال نديروا انا ندير غير 50. وهنايا غنديروا delivery date، هي فوقاش بغيتي هذه الرسالة ديالك تنتشر. ديما دير غدا، بحال قلتي غدا، اليوم 6 دير غدا 7، كان اليوم 7 دير غدا 8، على سبيل 8. هنا تدير رسالة تحفيزيه كما قلت لكم اخوتي. تنجيو اخوتي دابا كما قلت لكم، تنجيو الطريقة ديال كيفاش توصل بالفلوس ديالك. تتجي لهنايا، السمية ديالك على سبيل المثال، تجي هنايا تدير settings، تجي payment info، تجي ال payment info، تتقول لهم تتكتب، تتعمر هذا الشيء، العنوان ديالك وكل شيء والسميه والكنية وداك الشيء، فين زايد وكذا اللي عاطينك تمايا. تدير next على سبيل المثال، next. تجي هنايا تيقول لك كيفاش بغيتي نصيفطوا لك فلوس ديالك. نصيفطوها لك في هذا ال e-check، local bank transfer، هذه ما تستعملوش. ال wire transfer هي اللي غادي يصيفطوا لك البنكه ديالك. هذا الشيك، غيصيفطوا لك شيك فيه القدر ديال الفلوس اللي ربحتي، ولكن ما كنظنش بلا غادي يصيفطوه للمغرب، حيت واقيلا كيصيفطوه غير لبعض الدول، ولكن نشوفوا واش كاين المغرب ولا لا، حيت انا ما استعملتوش. كاين ال PayPal، ال PayPal الناس اللي خدامين بها هذه الساعة هذه، ال PayPal ولا البنك ولا الشيك. هنا hold my payment هي خلي عندكم فلوسي حتى نبغيها. هادشي اللي كاين. تديروا next، صافي، تتعمروا هذوك المعلومات اللي عاطينكم، ها هم، ها داك الشيء مريقل. هادشي اللي كاين اخوتي. ها انتم مراجعه المنتوج واحد، درت له completed، بالله راه اتمام، ها 50 دولار محطوطة هنايا. انا ما درت لهم hold my payment، بالله ما بغيتش الفلوس دابا. هذا غير درتو test وربحت 50 دولار، قلت لهم خليو لي hold my payment، هي خليو فلوسي، خليو هاد الفلوس عندكم حتى نبغيها ونوريكم الطريقه. هادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى هذا الشيء يفيدكم. كاينين شي معلومه، كاينين شي حاجة ما فهمتوهاش، خليوها لي في les commentaires، نجاوب خوتي على الراس والعين. هذا هو ال site اللي دابا لقيته وخدام وبغيتكم تخدموا فيه حتى نتوما. وان شاء الله بحول الله، كما قلت لكم، نهار توصلوا، نهار تربحوا شي حاجه، كتبوها لي في commentaire باش تشجعوني انايا وتشجعوا حتى خوتكم اللي تا هما تيتسناو، تيتقاتلوا باش يربحوا شويه.